مساء النور. مساء النور. صباح النور. مساء الخير والفل والنور. مساء الخير يا ساره. مساء الخير. معلش بقى يا جماعه، يونس لسه ما حفظش مساء الخير كويس. ممكن تقول لنا النهارده هتعملي ايه يا ساره؟ كوخن. Apfelkuchen German Quality. تاني كده معلش. Apfelkuchen aus Deutschland. Apfelkuchen aus Deutschland. يعني كيكه التفاح بس بصناعه الماني. مكوناتها ايه؟ مكوناتها ايه؟ Das hier drin. سكر وايه تاني يا ساره؟ سكر وايه تاني؟ Was noch? Was brauchen wir noch, Junior? Erzähl mal. Das ist Mehl. Hör mal auf, bitte. Was ist das? Backpulver. اللي هو بيكنج باودر يا جماعه. ودقيق. Das ist. وتفاح، تفاحتين. Vanillezucker. Vanillezucker. 2 Apfel. البودنج. Apfel oder Äpfel? Ich habe leider kein Apfelmus im Glas. اتكلم عربي بقى، انت في مصر بقى. ودي الزبده. بقول لك ايه يا يونس، سؤال بالعربي. مامتك بتعرف تعمل كيكه ولا هنرميها بعد كده؟ عارف. بتعرف؟ على ضمانتك يعني؟ مساء الخير يا استاذه. ماما ايه؟ ماما بتعمل كيكه. ماما. بقول لك ايه، امك هتعرف تعمل كيكه ولا هتكسفنا قدام الجمهور؟ ها؟ يلا we are starting with 200 جرام ميل. ماشي؟ 200 جرام؟ استنى 200 جرام دقيق يا جماعه. يونيو بعت بتعاير يا جماعه الدقيق في الكوبايه دي. 4 5 6 7. يلا اول حاجه الدقيق. حطي الدقيق يا وحش. Einfach auskippen, Schatz. Da ist Wasser drin. Ist nicht schlimm. ياسمين مش هتقولي حاجه للجمهور؟ صباح الخير. صباح الخير. ايه نص صباح الخير دي؟ 1 2 3 4 5 يا لهوي 6 7 8. انا السكر ده نزل في الكرش يا ساره. Ja, Zucker, aber Zucker macht den Kuchen lecker, Ahmed. يلا حط سكر. Zucker, überall muss Zucker sein. ده كده دقيق وسكر يا جماعه. يا جماعه بتحسب الحاجه بالملي. واخد بيضة. اوه بيضة كبيرة. واحد ايه؟ واخد بيضة. واخد بيضة؟ ايه ولا بيضة؟ بيض كتير. بيضة واحدة. بيضة واحدة. واخر حاجة حطيناها البيكنج باودر. طبعا يونس غسل ايده قبل ما يحط ايده في العجين. مش انت غسلت ايدك؟ غسلتها كويس صح؟ بالديتول صح؟ نبتدي يا جماعة الطاسة زبدة عشان ما تلزقش. فنانة، انتي فنانة يا سارة، فنانة. Jasmin, nutzt du dein Tablet mit? بعد ما العجينة جهزت يا جماعة ده شكلها. Warum schlagen? Bring mal die anderen Gläschen bitte her. Jetzt ist es mehr an. Gucken, ob es wirklich zählt ist. شوية قرفة على نموس التفاح يا جماعة. Weiter runter, dass es nicht so staubt. ايه ده يا سارة ده؟ Vanillepudding. ايه؟ Vanillepudding. اهو يا جماعة. Vanillepudding. Sehr gut.
ايه رايك في الكلام ده؟ Sehr gut. Milch. هنرص يا جماعه كده التفاح واحده واحده. Pass bitte auf, es kommt noch mehr. Pass bitte auf, fass den Topf nicht an. Weiter rühren. Pass bitte auf, vorsichtig rühren. تقول لي يا جماعه اول مره تعمل التارت التفاح ده. Und versuchen gleich so ein bisschen. Ja, ja! Hey, das war gut. Sehr gut. Woo. ابنك شاطر زيك يا Das war richtig gut, Junior. Super verteilt. Okay? ماشي. Ablecken. ثم بعد كده حلوه كيكه؟ حلوه؟ حلوه؟ هتطلع حلوه؟ هتطلع حلوه صح؟ اهي اهي. Oh, okay, bisschen mehr. Egyptian Style. Nein? دي بقى غالبا يا جماعه الطبق اللي على الوش. Junior, nimm mal bitte deine Hände raus. Ruhe bitte. Kann ich rumrühren? Bitte. يبقى هنا يا جماعه دقيق وسكر وقرفه. Bisschen Butter. وحته زبده يا جماعه. والطبقه الثانيه بقى يا جماعه هنرص التفاح تاني. اخر خطوه يا جماعه. Jonas hat wunderschöne Streusel gemacht. Toll. Oh, die sehen gut aus. الله ينور يا ساره والله. ده كسكسي اللي على الوش ده ولا ايه؟ Couscous. الله ينور يا يونيو. Verteilen bitte jetzt, Junior. Wir wollen fertig werden. Okay, und Schluss. In Zeit. Hoppa. هوبا. سخنه؟ لا مش سخن. ايه اللي حصل في الكيكه؟ يلا Torte rausholen. فين التورته؟ لا مش Torte. امال ايه؟ مش تنا. مش تينا؟ Attacke. يلا. يلا Attacke. النهارده هنعمل بالالماني اينكاوفن. نشتري شويه حاجات من البيت. معانا طبعا الاطفال. ربنا يعيننا عليهم. بصوا معانا قد ايه؟ وريهم كده اثار الاطفال اللي معانا. محمد. ياسمين. Und Darin. Kitir, Kitir, ha? Zu viele Kinder zum Supermarkt. Oh, nicht. ربنا يعيننا بقى. ويا رب يكونوا سامعيننا عشان الصوت هنا دوشه دوشه. يلا بينا؟ يلا بينا. يلا بينا. يلا خش. كده عملنا الاينكاوفن. الأينكaufen. ولكن اللي معانا يا يونس ما يعرفش يصور اي حاجه. محمد. Guck mal, Lili geht einfach. Rusch. Yalla, Mohammed, yalla. Ey, was habt ihr eingekauft? Was so schwer ist? Die 100 Kilo Jasmin oder eh? Ey, Kaui Kaui oder eh? Was hast du gekauft? اشترينا كورن فليكس للاولاد. اشترينا لبن حاجات البيت عامه. واشترينا ليلي كان عليها عرض. يا جدعان مش عارفين نعمل فيديو يا جدعان. عايزين نصور فيديو مش عارفين. الله انت عم سجق. انت من ساعه لما اكلت السجق وانت بقيت بتلق. نركب بقى يا جماعه العربيه ونوصل البيت. تعالى. انا عايز اقول بقى ممكن العب معاك ما تخليش. ماشي؟ ما تخليش. Beine zusammen. Du bist eine Dame. Oh, Arusa. Hey, die da. Hey, made in Egypt oder hey? Made in China? ده من عندكم انتوا مش من عندنا. Das haben wir aus Almania. ده من المانيا. ماشي. حاجاتكم مضروبه. Hey, Almani Quality. Oh, oh, oh. Ich fühle mich nicht sicher bei dieser Autofahrt. ليه؟ Wer fährt Auto? Oh, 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 crazy Lili. Crazy Lili is driving. Hey, ja Lili. Piep. Piep, piep. Piep, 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 piep. Lili fährt. Raus.
يلا يا لا انا يلا يا احمد اجري يا اجري؟ اجري طيب اجري تمام. هلا يلا يلا في الجيم. يلا هوب هوب كانتالوب. اهلا شكرا. كان يوم شيق. يلا نشوفكم على خير. واحد واحد اثنين ثلاثة.